السلام عليكم. اليوم إن شاء الله راح نشرح المحاضرة الأولى من ال Respiratory Histology اللي هي ال Respiratory Epithelium. أول شي ال Respiratory System شنو الفانكشن مالتها؟ يعني شنو الوظيفة مال Respiratory System. Respiratory System provides exchange of oxygen and carbon dioxide to and from blood. الريسبيراتوري سيستم مش حتسوي؟ حتنطينا الاكسشينج، يعني التبادل بين ال O2 اللي هو الأكسجين والكربون دايوكسيد اللي هو ديوكسيد الكربون، حتوصله من وإلى الدم. Functionally, respiratory system consists of two parts. يعني ال respiratory system تتكون قسمين. القسم الأول اللي هو ال conducting portion اللي راح يسوي لنا تكييف للهواء، وال respiratory portion اللي هو راح يسوي لنا ال gaseous exchange، يعني هو ال exchange أو التبادل بين ال CO2 وال O2. ال conducting portion أول شي نقدر نشوفها. ال conducting portion تبدي عندنا بال nasal cavity، تروح للفيرنكس، اللارynx، التريكيا، البرونكاي، اللنجز، وآخر شي توصل للبرونكيولز. هاي ال conducting portion. ال respiratory portion أول شي عندنا ال respiratory bronchioles، وراها ال alveolar ducts. أولا نبدي بال conducting portion. ال conducting portion عندها وظيفتين. أولا الوظيفة الأولى هي acting as a conduit or a pathway. شنو يعني ال pathway يعني راح تنطينا طريق حتى ال air راح تقدر تسوي له conduction من خارج الجسم داخل الجسم، يعني راح تنقل الهواء to transport it to and from lungs. This is achieved by the presence of cartilage, collagen and elastic fibers and smooth muscle fibers. هاي الشي راح يستخدم لنا الكارتلج، راح يستخدم الكولاجين، راح يستخدم elastic fibers. وهاي شارحينها قبل، دارسينها قبل، نعرف إنه هاي الأشياء تستخدم للsupport. هنا they go to support the walls and prevent the collapse of its lumen. الوظيفة الثانية مالتها هي conditioning. conditioning شنو؟ الconditioning يعني تكييف الهواء. الهواء ندري إنه عادة الماء يكون جاف ويكون بارد قبل ما يدخل. وهم بي pollutants. الpollutants ممكن تكون dust particles، ممكن تكون أشياء harmful هنلقاها خاصة بالمناطق الصناعية، مثلا نلقى harmful gases. فايش راح يسوي؟ راح يصير عندنا تكييف وراح نطلعها. هاي الشي أول شي راح يصير من عدة طرق. عندنا أكثر من mechanism. الميكانيزم الأولى هي ال vibrissae. Vibrissae are specialized hairs which are thick and short and they are present in the inner surface of the nostrils to remove coarse dust particles. vibrissae هنا نشوفها وين نلقاها بفتحة الأنف الخارجية. هي شنو؟ هي مثل الشعر، يكون ثخين ويكون طوله قصير. وين راح نلقاها؟ قلنا نلقاها بالفتحة مال الأنف الخارجية. وش راح يصير؟ الهواء من يدخل ال coarse dust particles، يعني ال particles أو ال materials اللي يكون حجمها شوية كبير، راح تبقى لهذا المكان على مود بعدين ما راح تدخل داخل الجسم. الطريقة الثانية هي layer of mucus and serous secretion. هاي شلون راح يصير السكريشن؟ راح يصير بالجوبلت سيلز، وهسه هم راح نشرحها. قلنا الهواء يكون جاف، فايش راح يصير؟ الميوكس والسيرس سكريشن راح يخليه يصير moisturize، راح ينطيش ويسوي شوي لين. And the nasal fossa traps the particles and gas impurities and moistures the air. وهم راح يصير trapping للgas particles. This secretion also contains immunoglobulin IgA. ال IgA قلنا عنده antigen role، يعني راح يساعدنا بالمناعة، فهنا هم نلقاه بالmucus و serous secretion. ثالث شي هي الكونكي. الكونكي شنو؟ احنا إذا أخذنا sagittal section من السكال ورحنا على الروة راح نشوف ثلاثة مثل البونز. هنا نشوفهن ثلاث شغلات تصير مثل البونز. شنو هاي؟ هاي وحدة هنا، وحدة هنا، وحدة هنا. السوبيريور كونكا، الميدل كونكي، والانفيريور كونكا. هاي ايش راح تسوي؟ راح تزيد عندنا السيرفيس اريا، يعني راح تزيد المساحة. فايش راح يصير؟ وهاي هنا راح نلقى بيها turbulence.
turbulence of airflow يعني مثل المطبات مال الهواء، راح تقلل السرعة مال الهواء على مود شنو؟ على مود يصير exposure، راح يصير exposure للميوكوسا. احنا قلنا هنا عندنا mucus و serious secretion، فمن تقل سرعة الهواء راح يصير expose، يعني الهواء راح يقدر يروح للميوكس على مود يقدر يسوي له moisturizer، يقدر يسوي له warming. هذا الشي وين راح يصير؟ راح يصير بالفاسكولي مال lamina propria. اوكي شنو الفاسكولاري؟ الفاسكولاري معناته فشي إله علاقة بالدم، فهنا الفاسكولاري مال lamina propria مال epithelium اللي يسوي lining للنيزل كافيتي. هنا شنو نلقى؟ هنا نلقى loops مال capillaries and carries blood in a direction against the flow of inspired air. اوكي الهواء يدخل عندنا من النيزل كافيتي، هنا بالفاسكولاري الدم راح يمشي بعكس الاتجاه. اوكي فالدم راح يعكس الهواء، راح يصير تصادم بين الدم والهواء. فايش راح يصير؟ راح يصير هالشي، فراح الدم راح يسوي conditioning، راح يسوي تكييف للهواء، راح يخلي بيه heat، releases heat to warm this air، يعني راح يدفي الهواء. Okay, respiratory epithelium. Respiratory epithelium is pseudostratified columnar ciliated cells with goblet cells. Okay, يعني هنا راح نلقى goblet cells اللي قلنا عليها بها mucus و serous secretion، وهم راح نلقى pseudostratified columnar ciliated cells. Okay, يعني النوع من السيلز هي pseudostratified columnar، درسناها بالكورس الأول، ويكون بها cilia. It consists of ciliated columnar cells. Okay. هي most common. يقول كل cell بيها 300 cilia on the apical surface. الapical اللي قلنا surface اللي تكون لي فوق. وهم عندنا goblet cells. Okay, they are global in shape. هيك يكون شكل مالتهم تقريبا. with basal nuclei يعني nucleus نلقاها جوا. والapical part مالتها يعني الفوق راح نلقى بيها mucus droplets. mucus droplets راح تتكون من glycoproteins. Okay. هم عندنا brush cells اللي يكون columnar shape مالتها، ويكون بيها microvilli بالapical surface. Okay. البrush cells تصير chemosensory receptors. شنو يعني؟ يعني البrush cells راح تسوي sensing، يعني راح تعرف إذا يجي مثلا مادة كيميائية أو غيرها من الأشياء راح تسوي لها sensing، وراح يصير أكو action، راح يصير أكو response لهذا الشيء due to the presence of synaptic contact. يعني هنا راح يكون اكو synapse. السينابس ويا من يصير ويا الافرنت nerve endings اللي نلقاها بالبيزل surface اللي يصير جوا. وهم راح نلقى small granule cells. اوكي few in number، يعني عدد قليل من هذه الخلايا، يكون حجمها small صغير، round تكون مدورة، ويكون عندها granules. الحجم مالتها يكون بين 100 وال 300 نانومتر diameter القطر مالتها، والdense core يعني الكور مالتها يكون مكثف. They are part of the diffuse neuroendocrine system also known as Golgi cells. يعني هاي ال small granule cells هي من ال Golgi cells، وراح تكون لنا ال diffuse neuroendocrine system. آخر شي عندنا basal cells. البيزل cells هي mitotically active stem cells. شنو يعني؟ يعني دائما راح تكون بحالة تسوي بيها mitosis، وليش؟ راح تصير progenitor for other cells. يعني هاي البيزل cells راح تقدر تكون لنا أنواع من الخلايا الثانية. فنقدر نشوف ال pseudostratified columnar ciliated cells. نقدر نشوفه هو columnar، وهو مكون من simple epithelium، يعني اكو فقط layer واحد. وهنا نشوف السيليا. اوكي هنا بالنص نلقى ال goblet cells، وهنا البrush cells اللي قلنا هي مثل الكيمو receptors، يعني هم إلها function بالنيرو، والgranule cells. اوكي البrush cells والgranule cells نقدر نشوفها فقط بالإلكترون مايكروسكوبي لأن حجمها يكون كلش صغير. والبيزل cells قلنا يقدر يصير بها regeneration إذا ماتت أحد الخلايا، وتقدر يسويها replacement. أوكي clinical correlates. أول شي عندنا ال squamous metaplasia. الميتابليجيا شنو يعني؟ معناته تغيير،
فالsquamous metaplasia هو change of pseudostratified ciliated columnar epithelium into stratified squamous. أوكي، راح يصير عندنا تغيير من ال respiratory epithelium العادي اللي هو قلنا pseudostratified ciliated columnar، وراح يتغير إلى stratified squamous. ليش يصير هذا الشيء؟ راح يصير من عندنا chronic exposure to toxic materials like smoking or air pollution. أوكي، معناته هنا أكو محفز خارجي. وشنو هذا الكرونيك؟ يعني على مدى طويل راح يصير عندنا exposure للتوكسيك materials، مثلا pollution بالair خاصة بالمناطق الصناعية، أو مثلا smoking نيكوتين، مثلا تدخين. إذا واحد يبقى يدخن مدة طويلة كلش راح يصير عندنا تغيير بالepithelium مال respiratory. This change is due to immobilization of cilia which will cause failure to clear mucus. أوكي، من يصير عندنا toxic materials هو السيليا ما راح يقدر يتغير، ما راح يقدر يتحرك. إذا ما تحرك السيليا الميوكس ما راح نقدر نوخره، وراح يبقى وراح يصير تجمع مع الميوكس كلش هواي لحد ما يتغير شكل الابيثيليوم. This condition may cause precancerous dysplasia. يعني هذا الكونديشن إذا بقى مدة طويلة بدون ما يتعالج ممكن يكون لنا كانسر. المرض الثاني هو immotile cilia syndrome is caused by deficiency of protein dynein which is important in ciliary movement. أوكي، عندنا بروتين اسمه داينين يساعدنا بالموفمنت بالحركة مع السيليا. إذا قل عندنا صار عندنا deficiency السيليا ما راح يقدر يتحرك. So patients will suffer chronic respiratory infection قلنا لأنه إذا السيليا ما يتحرك الميوكس ما راح يصير عنده تجمع، فراح يصير عندنا respiratory infection. وهم يسبب لنا infertility بالميل. ليش؟ لأنه الميل جينيتالز بيها نلقى بيها سيليا راح تساعدنا بالفيرتلايزيشن، تساعدنا بعملية الفيرتلايزيشن. فإذا السيليا ما تقدر تتحرك الميلز راح يصيرون infertile. أوكي، respiratory epithelium organs that are lined with respiratory epithelium، يعني الأورجنز اللي راح تكون بها lining، يعني الأورجنز اللي يكون بها respiratory epithelium هي أول شي nasal cavity، paranasal sinuses، Nasopharynx، larynx والtrachea، والbronchial لحد ما نوصل للبرونكيو. البرونكيو حيتغير نوع الابيثيليوم، وبالسلايدات القادمة حنشرحها. عندنا nasal cavity. Nasal cavity is opened anteriorly into the nares or the nostrils. Okay. من القدام النيزل كافيتي شو عندنا بيها؟ عندنا النوسترلز اللي هي الفتحة مع الخشم الخارجية. posteriorly يعني من الورا، هاي anterior. posteriorly من الورا عندنا nasopharynx at the conae. هاي conae نشوفها هنا. It has two components, the external dilated vestibule and the internal nasal cavity. Okay. النيزل كافيتي تنقسم عندنا قسمين. القسم الأول اللي هو يكون خارجي اسمه النيزل فيستيبول، ويكون dilated يعني يتمدد. والشيء الثاني يسمونه الانترنال نيزل كافيتي. اوكي، اللي هو النيزل كافيتي اللي هو داخلي. أول شيء نبدي بالفيستيبول اللي قلنا خارجي ويكون dilated anterior part lined by skin. اوكي، dilated يعني يتمدد، anterior يعني من قدام، ويسوي lining يعني المحيط مالته راح يكون السكين اللي هو الجلد. It also contains vibrissae اللي قلنا عليها هاي thick hairs, and it also the inner part is lined by pseudostratified columnar ciliated epithelium. يعني الجزء الداخلي من عنده اللايننج مالته مو skin، المحيط مالته حيكون respiratory epithelium اللي قلنا يتكون من pseudostratified columnar ciliated epithelium. اوكي، عندنا النيزل cavities. النيزل cavities نشوفها بالسكال. There are two cavernous chambers separated by the nasal septum. هذا النيزل septum، وهذا النيزل كافيتي الأولى، وهذا النيزل كافيتي الثانية. From each lateral wall projects three bony shelf-like projections, the conchae or turbinates. Okay. مثل ما قلنا كل lateral wall أكو عندنا shelf-like projections يسمونها الconchae. هاي مثل عندنا superior conchae هنا نلقاها فوق، middle inferior conchae،
superior والmiddle concave اوكي والlateral concave. قلنا هاي ايش راح يسوي؟ راح يسوي عندنا turbulence بالهواء. الميدل والinferior one اللايننج المحيط مالتها حتكون respiratory epithelium، بس السوبيريور اللي تكون لي فوق هي والروف مال nasal cavity، يعني هي والمنطقة اللي فوق بالنasal cavity راح تكون بها covering شنو؟ مو respiratory epithelium، هنا راح يكون عندنا olfactory epithelium. هسه راح نشرح olfactory epithelium. اوكي. olfactory epithelium is a special area of mucous membrane، يعني هنا راح نلقى mucus covering the superior concha، قلنا راح نلقى بالsuperior concha وبالroof مال nasal cavity، يعني الفوق بالnasal cavity الفوق مالته الروف السطح مثلا. specialized for the sense of smell. olfactory epithelium راح يساعدنا بحاسة الشم. Okay. It is composed of the following types of cells. عندنا 3 أنواع من الخلايا راح نلقاها olfactory epithelium. النوع الأول هو basal cells اللي تكون جوا basal surface، supporting cells olfactory neurons. olfactory neurons أول شي يكون الشكل مالتها bipolar. نقدر نشوفها bipolar، عندها 2 sides. bi يعني 2 polar. النيوكليوس نلقاها بالنص. الapical part يعني part اللي فوق هي راح تكون dendrite and it has a swelling containing basal bodies from which arise non-motile cilia. هنا هم راح نلقى basal bodies. البيزل bodies راح نلقى عليها cilia، بس هاي الcilia ما راح تكون motile، يعني ما راح تتحرك. الكيموريسبتورز راح نلقاها وين؟ راح نلقاها بالاpical surface. الكيموريسبتورز شو نسوي بيها؟ هي معدات كيمياء إذا وصل عندنا فشي وصل مثلا رائحة وصلت للكيموريسبتورز، هنا الجسم راح يسوي لها sensing وراح يسوي لها processing ويطلع لها response على مود نعرف هذا السمell مال شنو. راح يصير عندنا smell sensation، هاي رائحة شنو بالضبط. الأكسونز راح يسوي extension من البيزل surface، يعني السيرفيس الجوا راح نلقى بيها axons and they unite to form the olfactory nerve in the lamina propria which pass to the brain. اوكي الأكسونز راح تتجمع كلها راح تكون لنا olfactory nerve. olfactory nerve راح تروح وين؟ راح تروح للbrain. اوكي هسه عندنا supporting cells. supporting cells تكون columnar with broad cylindrical apexes. الapex مالته راح يكون broad يعني شكل thin كلش and it contains microvilli. اوكي والnarrow basal part. البيزل part تكون thin كلش narrow والnuclei نلقاها at the upper part of the cell نلقاها اللي فوق. supporting cells are connected by junction complexes to the olfactory cells to support and protect them. اوكي supporting cells شنو function مالتهن؟ يعني من الاسم مالتها حتسوي لنا protection، حتسوي لنا support للolfactory cells على مود ما يصير بيها شي، على مود تحافظ على الستركشر مالتها. آخر شي عندنا البيزل cells. البيزل cells يكون حجمها صغير، تكون مدورة وتكون قريبة على البيزل lamina. هاي البيزل cells تكون stem cells to replace both types of cells every 2 to 3 months. اوكي البيزل cells بالنهاية إذا صارت مشكلة بالسupporting cells وصار اكو شي بالolfactory cells راح تكون هي اللي تكونهن، راح تبدل وتكون and it will form them every 2 to 3 months. إيش وقت تتم هاي العملية؟ بين كل 2 أو 3 أشهر. Lamina propria of olfactory epithelium contains large serous glands. Olfactory glands of Bowman which secrete fluid surrounding the cilia and facilitate the access of new odoriferous substances. Okay. بالlamina propria مال olfactory epithelium مش راح نلقى serous glands. السيرس glands راح يصير بيها fluid secretion، راح تساعدنا بشنو؟ راح تساعدنا حتى نقدر يصير عندنا access، حتى نقدر نوصل للسبستنسز اللي تنطينا روائح بشكل أسرع. أوكي anosmia يعني loss يعني فقدان.
hyposmia معناته فشي يقل، hyposmia of ability to smell يعني قلة الشم، أو anosmia يعني فقدان الشم كليا due to damage of ethmoid bone يعني ممكن بسبب مشاكل بالethmoid bone أو بالolfactory epithelium. شلون راح يصير هذا الشي؟ ممكن السبب مالته يكون intranasal drug use يعني بعض الأدوية اللي تكون الاستخدام مالتها داخل الأنف ممكن تسبب لنا damage بالethmoid bone أو بالolfactory epithelium. This is temporary and is caused by the replacement of olfactory neurons in the stem cells. أوكي قلنا ال stem cells راح تقدر تبدل لنا ال olfactory neurons، فهذا الانوزميا أو الهايبوزميا راح يكون temporary يعني راح يكون مجرد الوقت قليل، لأنه ال olfactory neurons راح تتكون من جديد من ال stem cells. Paranasal sinuses. para يعني around يعني حول. ال paranasal sinuses معناتها حتكون حول الأنف. They are bilateral cavities in the frontal. Okay, هاي ال frontal sinuses. Maxillary. هاي ال maxillary sinuses. Ethmoid and sphenoid bones. Okay. They are lined by thin respiratory epithelium. يعني محيط اللايننج مالتها راح يكون respiratory epithelium، وراح يكون اكو عدد قليل من ال goblet cells. Lamina propria contains small glands. اوكي بالlamina propria مالتها نقدر نلقى بيها glands حجمها يكون صغير. They communicate with the nasal cavity through small openings where mucus pass by the activity of ciliated epithelial cells. اوكي بالنasal cavity اكو فتحات صغيرة، فالجلاندز اللي قلنا بيها mucus glands شلون راح تسوي communication؟ راح تكون عبر هاي الفتحات. okay. Sinusitis هو inflammatory process of the sinuses يعني التهاب بالsinuses that may persist for long periods of time mainly because of obstruction of drainage orifices. okay. عادة ما التريتمنت مال الالتهاب اللي يصير بالsinuses يكون صعب. ليش؟ لأنه الsinuses تكون صغيرة ومغلقة، فتكون obstruction يعني الطريق راح ينسد ما راح يقدر يفوت بيه شي. وش راح يصير؟ راح يصير زيادة بإفراز الميوكس، فراح يسوي لنا obstruction، والساينسز هي أصلا صغيرة ومغلقة، فالتريتمنت راح يصير كلش صعب. Chronic sinusitis is usually associated with immotile cilia syndrome or primary cilia dyskinesia أو cardiogenic syndrome. okay. Chronic sinus يعني الساينس اللي يكون على المدى الطويل، أغلب الأوقات يكون بيه immotile cilia syndrome اللي قلنا هي لما السيليا ما راح تقدر تتحرك. Okay, nasopharynx. The nasopharynx communicates with the posterior ends of the nasal cavity. Okay, the nasal cavity البارت اللي ورا posterior راح يسوي communication via nasopharynx. شلون؟ its mucosa contains pharyngeal tonsils. Okay, التونسلز حكينا عنها قبل وقلنا والميوكوسا مال nasopharynx راح نلقى بيها pharyngeal tonsils. Okay. It communicates with the middle ear by auditory eustachian tube. Okay. النasopharynx شو يسوي؟ يسوي communication هم ويا النasal cavity وهم ويا middle ear، يعني ear بالنص راح يصير communication. شلون؟ بالauditory tube. Okay. هسه السمري قلنا ال respiratory epithelium هو lining مال respiratory system. respiratory epithelium شنو النوع مالته؟ هو pseudo stratified columnar ciliated، وهم راح نلقى بيه goblet cells يكون بيها mucus. ال respiratory epithelium بالنasal cavity راح يكون olfactory epithelium، ما راح يكون pseudo stratified columnar. والparanasal sinuses والnasopharynx هم يكون بيها lining اللي هو ال respiratory epithelium.